Voilà la suite. Donc de retour. و bonjour كما يقول لك قاوري. قبيله كنت درت فيديو هنايا شاو تا المسمش، كي شفت la vidéo عينيا كانوا يبانو مغمضين، حسب راني زاطل. Donc هنا j'espère راني نبان bien. Donc voilà، بزاف ناس des fois في فيسبوك هكا يبعثوا لي des messages، قلنا دير لنا des vidéos هكا وحكي لنا شويه على الغربه، حكي لنا على، راك فاهم. يا شباب نقول لكم ça fait 2 ans راني هنايا، تما ما عنديش vécu اللي نجم نحكي فيه صوالح. C'est vrai، هما يصرو des histoires هكا، des fois يضحكوا، des fois راك فاهمني، كاينش اللي يقول لك هنا حتى واحد ما صرات له histoire. Mais voilà، كاين اللي ضارب 13 عام، 14 عام، 20 عام، عندها ما يحكي، راك فاهمني. شي جابها ل 2 ans. بالي بزاف ناس غادي يقول لك هذا راه يدير les vidéos كاع على بالنا منانوك. هي لا، يوتيوب gratuit، pourquoi pas مت هاك الناس، surtout الناس اللي في الغربة، راك فاهمني، pourquoi pas ما يديروش des vidéos هكا يحكوا فيه شا صرا شا ما صراش. même الناس اللي في البلاد هكا يشوفوا des vidéos ويرفدوا في لسانهم، راك فاهمني، يحرزوا رواحهم، تعطيهم des conseils. و moi c'est vrai عندي 2 ans mais راني مجرب، راه كاين صوالح اللي كما نقولوا عشتهم، كانوا يحكوا لي عليهم، دوك كي جيت هنا راني نشوف بعيني. Des fois يصروا لك صوالح، des fois راك فاهمني. سمحوا لي على la voix شويه مبلعه، هذا وين نوت على بها. Donc j'espère كنت فاهم واش راني نقول. Donc voilà، كيش نحكي لكم، كاين بزاف les histoires صراو لي. C'est vrai، واه هذيك هي، profiter نحكي هاد l'histoire. قبيله كنت راقد، عيط لي واحد صاحبي من البلاد، سلم عليه، فتحي خويا، و en fait راه يروح ويجي. Donc على بالي غادي يشوف هاد la vidéo غادي يضحك. المهم كنت راقد، عيط لي في سكايب، منا شت سكايب، فتحي، répondit، ça va شويه؟ يا لاباس الحمد لله، ça va لاباس، كاش جديد، كاش des nouvelles منا وميتا تجي، راك عارف، هضره زعما vite fait هكا. عاود طلقت عيني شته لابس واحد فيستا تاع para، راك فاهم. على بالي غادي كي يسمع هاد الفيديو غادي يضحك. والفيستا هذيك تاع para صرات لنا histoire معاها. والخطره اللي فاتت مين جا انا كنت في باري، كان عندنا عرس تاع واحد صاحبنا. Donc voilà، هو جا باش يحضر العرس، ça fait plaisir، كيما قال لك حاجه مليحه، هذا au moins geste شباب. Donc قارعت لا في باري، حنا obligés نروحو ل Nantes. Voilà، رحنا ل Nantes. Nantes كي ت comparer ها مع باري شويه صغيره، راك فاهمني. باري c'est la capitale كيما نقولو، mais مليحه، فيها كلش، فيها الترام، فيها كيما نقولو مش كيما واحد les villages هكا اللي تلقاهم فيها والو، à part les bus ما تلقى والو، ما كان لا مترو ولا ترام لا والو. المهم باش ما ندخلوش في les détails، sinon غادي la vidéo تجي كبيره. Donc قارعت لا في باري، تلاقينا منا تقهوينا، عاود قضبنا TGV، TGV جبناها في Nantes. Voilà، Nantes انا رحت لها واحد deux fois ولا شاوا vite fait. المهم كان ال week-end، قلنا تفاهمنا، قلنا الشاشرة نخرجو غادي نسهرو هكا نفوتو وقت شباب، en plus هو راه جاي vacances ي profiter شويه. Donc خرجنا، non قبل سيمانه قبل هي déjà كنا في Nantes. Donc à chaque fois نقول له فتحي خويا انت شوف انت راك au moins راك بال passeport تاعك، au moins رفد ال passeport تاعك، راك فاهمني، au moins كاع في الليل هكا ولا يجو la police ولا contrôle ولا يلقوا واحد، au moins واحد فينا عنده passeport، au moins واحد فينا راه en règle، راك فاهمني. هو قال لي لا، يقول لي لا normal normal. كنا نخرجوا normal، c'est vrai، aucun problème. هنا déjà هنا كي ما ديرش les problèmes حتى واحد ما يجي عندك، تمشي هاني، تكون bien habillé، واحد ما يخربش فيك. المهم نخرجوا normal، جا ال week-end. كي جا ال week-end قلت له شوف فتحي خويا، قلت له غادي كان ما ترفدش ال passeport تاعك غادي ما نخرج معاك، اما لي غير بال passeport تاعك. وتحسب حسيت بها، راك فاهمني، شميتها، en plus week-end وكاع.